صباح الخير. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. أنا على يقين أن الجميع قضى ليلة حزينة مؤلمة فيها الكثير من الحسرة، ولكن انقشعت الغمامة والآن أشرقت شمس هذا اليوم الجميل في مملكتنا الحبيبة. ومع إشراقة الشمس ربما تتضح بعض الرؤى. وأنا لدي مجموعة من الرسائل. أولا لتكون رسالة فنية، شيء فنية يعني الغناء، لكن فنية على المستوى الفني. كأس الأمم الأفريقية عودتنا على أنها لديها الأسماء التي يمكن أن تجعلك على منصة التتويج. بمعنى آخر تختلف كثيرا عن كأس العالم، تختلف عن نمط اللعب في كأس العالم. الترسانة البشرية التي يمكن أن تأتي لك بكأس الأمم الأفريقية قد تراها مزيج وخليط من لاعب قد ينشط في دوري ما أفريقي شمال أفريقيا مثلا، ولاعب آخر ينشط في دوري يوناني وآخر في فرنسي، وأتعمل توليفة، وهذه التوليفة يمكن أن تأتي لك باللقب. كان لدينا مجموعة من الأسماء، نحن يمكن يقول لك شيء واحد لا تشكيلة هذا فات الأوان، ولكن لا أعذار لمن خاض كأس الأمم الأفريقية ورأى بأن هناك بعض الخيارات البشرية التي قد تكون حسابيا وعلى الورق متعلقة فوق الإضافة، ولكنها قد لا تتلائم مع كأس الأمم الأفريقية. هناك أسماء كثيرة جدا حتى مع المنتخب الوطني، يعني نتذكر رونالد حين أعاد وصوفا من عطالة، فكان أحد أبرز نجوم المنتخب الوطني في كأس الأمم الأفريقية في الجابون. أمثلة كثيرة لا أود التطرق لها، ولكن هذه ربما رسالة لوليد الركراكي على أنه مهما كانت قناعاتك بمجموعة من اللاعبين، لكن يمكن أن يكون هناك بعض الأسماء التي لا ضرر ولا ضرار أن تقحمها في كأس الأمم الأفريقية، ومن ثم بإمكانك أن يعني تواصل معك أو لا تواصل، ولكن قد تكون مناسبة فقط أن يأتي لكأس الأمم الأفريقية، ففيها تشجيعات. في نفس الإطار كأس الأمم الأفريقية بطولة مجمعة، بمعنى آخر لاعب مصاب، هناك شكوك في التعافي، يمكن الاستغناء عنه، وأن يكون لك في دكة البدلاء من كان قد يعتقك بالدارجة بعد إصابة العناوي الذي كان الأجدر بالطاقم الفني إخراجه. ما ندرش عن الخطأ اللي دار، ولاعب قدم بطولة للتاريخ، ولكن كان ممكن يخرج بعد الإصابة، إصابة على مستوى الرأس، لأن ممكن كانت تتضاعف وقع له نزيف. معنى آخر كان أمور طبية ربما الأطباء يفهموا أكثر مني ممكن يشرحوها. وكم من عنصر فقدناه بسبب الإصابة، أبرزهم سايس منذ بداية البطولة ولم نستعيده. أيضا هنا حجارة مصاب ولم نستعيده، سفيان مرابط لم نستفيد منه، وبالتالي أنت ضعتي في مجموعة من التغييرات. إيجا مان ما خداش التعافي الكامل ولعب، وشتي خسرتيه وخسرتيه، خسرت انك لعبتي ثلث ساعة منقوص العدد. هذه امور ما لهاش علاقة بانتقاد لشخص ولا بتحميل المسؤولية ولا نعلقوه كبش فيدا، ولكن هذه اخطاء استراتيجية لا تؤهلك للحصول على اللقب في مناسبات مثل كأس الأمم الأفريقية. وهناك رسائل فنية كثيرة، ولكن لا نريد الاكثار من الكلام. الرسالة الثانية رسالة للجماهير المغربية: اعشقوا انفسكم، اعشقوا انفسكم. والله من شاهد منصات التواصل الاجتماعي كثر، يعني كاينين اللي عارفينهم حنايا وحافظينهم انهم لا يحبون الخير للمغرب، يعني حتى الامطار التي تتساقط لو كان بيدهم ان يمنعوا السماء لمنعوها. مبروك للسنغال، انت في منبر عالمي دولي تتوجهين للعالم العربي والعالم ككل بالاخبار والبرامج، كيف تسمحين لنفسك ان تقومين بهذه السقطة؟ على الأقل بناء على المهنة التي تقومين بها، مهنة الإعلام في قناة دولية، مبروك للسنغال وحظ أوفر للمملكة المغربية، ما فيها ولا. ولكن أنت ومن على شاكلتك يؤكدون بأن المملكة شوكة في حلوقكم وستبقى. بالنسبة للجماهير شاهدتم تساندون، ترحبون، تؤازرون. أنا لا أقول بأن نكون منعزلين ونعيش في كوكب لوحدنا، ولكن أقول ألا نبالغ. المبالغة في الحب، المبالغة في التقدير والاحترام يعتبرها البعض ضعف. نحن أقوياء، نحن لدينا كل ما يمكن أن يقدم لكأس أفريقية تاريخية. وصدقوني من بدأ يعلق على الفنادق أو بدأ ينتقد لأنه لم يجد أي شيء يمكن انتقاده، عاش كؤوس أفريقية أخرى وعشناها معهم. أقسم بالله العلي العظيم إلى ماشي كأس أفريقية بلا ما نقوله عمارة فيها 3 زيطاج، زملائي اللي يشوفوا الفيديو يعرفوها ردوها اوتيل باش يسكنوا فيها منتخب، ودازت ما هضروا ما والو، والامور عاديه. واللي كيقولوا الفضائح التحكيميه وداروا علينا الضغط قبل ان تبدا حتى البطوله، وبداوا يتحدثون عن الكولسه و كاس افريقيا 2006 كان فيها فضيحه تاريخيه، وركله الجزاء لم تحتسب في مباراه كان بطلها المضيف المنتخب المصري. كاس الامم الافريقيه 2015 ما يمكنش
أيام شكون؟ للإعلام الجزائري. النتن أيام الحاج روراوة رئيس حياته جاء برصاد قتل التونسيين، حين اعترضوا طرد منهم لاعب وأعطى ضربة حرة مباشرة لخفير بلبوع على مشارف منطقة الجزائر لأن غينيا الاستوائية هي مستضيفة البطولة، وخرجت تونس وتحيحات تونس، وطلب من الاتحاد التونسي تقديم اعتذار على ألا يتعرض لعقوبات من الكاف، سجال كبير كان في تلك البطولة. وجاءت غانا وأزاحت غينيا الاستوائية بسهولة بثلاثية. نحن لم يزحنا أحد، لدينا أبرز الأسماء، ولم نكن ولا نحتاج إلى التحكيم، ولم يكن هناك محاباة وأخطاء تحكيمية التي أدت بنا الوصول للمباراة النهائية، ولكن لعبوها صح كما يقال. خدمونا. فيلم اللي دار مدرب السنغال بالأمس، أتفق فادي مع وليد، لا يليق بالكرة الأفريقية بكل صراحة، لا يليق. الإعلام الذي يتغنى حرموهم من هدف شرعي، حرموهم، أخطاء أقل من هذه وألغيت فيها أهداف وأعطيت فيها بطاقات، ولكن وضعونا تحت المجهر، وضعوا العدسة على المملكة المغربية ولعبوها بطريقة ذكية وزادوا من الضغط علينا. وهنا ستأتي الرسالة الثالثة. هذه الرسالة لها علاقة بالإعلام. لا أريد أن أفتخر بكل زملائي في المجال، مش ما نحطوش كلهم في المكان، منابر إلكترونية، صحافة مكتوبة، صحافة مرئية مسموعة، ولكن رسالة علينا أن يكون لدينا إعلام قوي قادر على صد الهجمات. لا نكتفي بالمناسبات، ولا نكتفي بأن نقول لا مراعاة لهذا وذاك ولا لا لا لا. الدول تقيم علاقات دولية والسياسات الخارجية تبقى معزولة عن الإعلام. الإعلام يرد في الرياضة، في الفن، في أي حدث كان، يرد ويدافع، يدافع بشراسة. هل دافعنا بشراسة عن منتخبنا الوطني؟ نطرح أكثر من علامات استفهام. هل فندنا كل الشائعات؟ أتعلمون كيف يواجهونك؟ يقولون لك حكم كذا فعل كذا، حرم المنتخب كذا لكي لا يواجه المنتخب. أعتقد أن المغرب لو واجهت الجزائر لكانت المباراة أسهل من مباراة نيجيريا بكثير، والمغرب لو واجهت مصر في النهائي لكانت المباراة أسهل بكثير. منتخب السنغال أقوى من مصر، بالعكس منتخب السنغال هو من بدأ أداؤه باهتا أمام مصر، وبالتالي لو كانت مصر في النهائي ربما لم نصل إلى أشواط إضافية. لا نقول خصوصية كرة شمال أفريقيا وديربي، لا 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 لا، هناك فوارق في المستويات، وحتى الشارع المصري غير راضي عن أداء أبناء حسام حسن. فهنا نعود للإعلام. هل بالفعل قادرين على أن يكون الإعلام حائط صد؟ هل استحضرنا مجموعة من الدول التي تتحدث كيف استفادت أندية ومنتخبات من التحكيم ومن كواليس الكاف ومن الدهاليز؟ هل استحضرنا ذلك؟ أنا قلت دبلوماسية النعامة لم تعد تكفي. تحخشي راسك في الرملة، لا بالعكس، ستكون قوي وقاسح، قاسح مع القاسح. لا ترضى بأن دعونا لا نفكر في ذلك، دعونا نهادن، لا نهجم إلى آخره، لا لا لا. وأنا رسالة أيضا للمسؤولين خاصة الجامعة. جميل أن تدعو رجال ونساء الإعلام من كل أصقاع الكون، جميل أن تأتي بالمؤثرين وبدأت من أمورك من عبد الله ويا غادة، ولكن من بقي لك؟ ركبوا الطائرات وغادروا، ولن يدخلوا معك في سجال أو في حرب إعلامية ضد دول أخرى، لأنهم من أجل الجميع for the all، سيحابون الجميع ولن يشتروا عداوات مجانية من أجلك. البطولة انتهت، من بقي لك؟ بقي لك أبناء جلدتك. قلنا لك جيب تيك توك وانستغرام وعادل إمام، لا لا، الكل سيغادر، وأبناء جلدتك جزء يسير منهم لم تحترمهم، هم اللي غيبقوا لك، هم اللي غيبقوا ليك، وهم اللي غيبقوا مش لأجلك، غيبقوا يدافعوا على بلادهم، ما عندهمش بلاد أخرى. عليكم أن تدعموا الإعلام الجاد والحقيقي والصادق، دعموهم، طوروا من الإعلام الرياضي. صدقوني هي منظومة متكاملة، حلقة مسترسلة فيها الكرة، فيها الجمهور، لكن فيها أيضا الإعلام. ستوفر على بنى تحتية تاريخية، ستوفر على أشياء كثيرة مبهجة مفرحة، على نجوم يسطعون، ولكن المرآة الحقيقية للتشجيع، للمساندة، للمؤازرة وللنقد هو الإعلام الوطني ديالك. فعليك أن تكون بكل بساطة على دراية بأنه جزء من المنظومة، وعليه أن يحظى بالمكانة التي يستحق، وعليه أن يدعم لكي يكون قويا، لأنك حين تستحضره في مثل هذه الجبهات المفتوحة هو سلاح من الأسلحة. على العموم خير قادم، وأمامنا كأس العالم، ونراكم حينها بأسود إن شاء الله ستزأر من جديد، ونواصل بناء هذا المستقبل المشرق للكرة المغربية.